شباب لك ما تفتح لك يا اخي، شو ولا ناوي تنتحر؟ شو فاتح لك ياها تكي انا لكون؟ هيك بفوتوا على السيارة لا حاضر ولا دستور، لك إذا بدك تفوت على بيت المي بتقول احم احم. لك دخيل الله اللي خلقك، ولك أنت الله بعث لي إياك من السما لتحل لي مشكلتي. حل لك مشكلتها؟ شوف أنا اليوم كتير مبسوط ومزهزه لأني شميت ريحة الحبايب وشفت ديارهم، بس ما بعرف هيك ليش ربنا بيضل يبعث لي كل واحد ألعن من الثاني، كل واحد عنده مشكلة بيبعث لي إياها على هالسيارة، لدرجة عم فكر اقلبها عيادة، سميها عيادة المحبة، شو رأيك؟ لك ليش عم تبكي؟ لك انت رجال عيب تبكي. اربط هالحزام لإلا خليني اخذك هيك فتلك وهدي لك اعصابك. تروح على الزبداني؟ عدادك شغال؟ ايه شغال. خدني على قاسيون لعند الصخرة. العمى هذا مو بس عم يهرب زيت، مكربج على الاخير، بده فرط محرك. ها وين رايح؟ وين رايح؟ شو عم تساوي؟ شو عم؟ على مهلك على مهلك على مهلك. انتحر انتحر انتحر، خذ راحتك بس اعطيني الاجرة بالاول. قديش حسابك عمي؟ 45 ورقة. هات 5. مشان شو بدك ال5؟ بدك تاخذها تنتحر معك يعني؟ الحق حق عمي، ايه بدي روح انتحر واكتب لك كلمة اذكريني. لك يا سيد ايمن، انت مو قلت لي انه لما اجت على الشام شربتها من مية الفيجة مشان ترجع؟ سقيتها من مية الفيجة مشان ترجع، بس ما رجعت، لا هي نفعت ولا هي نفعت. طيب ممكن اعرف هي من اي محافظة؟ من الاسكندرية. شو؟ وانت ما لقيت تحب غير من وراء البحار؟ الحب يا ابو جانتي ما بيعرف لا وراء بحار ولا جبال، الحب لما بيجي بيجي. لما بيجي ما بيعود يروح. يا سيد ايمن، يا سيد ايمن. اهلا، ما بيسمحوا لها تجي لهون، وانا ما بحسن روح لعندها، بس كل يوم بنحكي مع بعض ساعات وساعات على الموبايل. يا لطيف، معناتها قديش عم تطلع فاتورة موبايلك كبيرة. ايه والله يا ابو جانتي، اخر فاتورة طلعت 900 ليرة. انا اعلم لها وهي تدق لي، انا اعلم لها وهي تدق لي، لحتى اليوم الصبح قالت لي انساني وعيش حياتك. قمت انت جكر فيها، صرت بدك تموت حالك. خلص انا قررت، استور ما شفت مني يا ابو جانتي، سامحني سامحني. هلا اذا اجيت بعد ما زتيت حالك انت، شو بقول لها انا؟ ليش معقول ترجع؟ طبعا بدها ترجع لانها بتحبك. طيب وراء البحار واهلها وتكت الطيارة. وحياتك يا ايمن، لا التاكسي ولا اهلها ولا الدكتورة ولا الطب ولا العيادة بخلوها تستغني عني. عشرة عمر نحن ولو، هي بس عم تكابر على حالها. هلا بكفي تعيش وانت متوهم انها رح ترجع، بس والله واردة ما ترجع كمان. قوم لقلك، قوم قوم انا وياك. لوين؟ على السيارة.